أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا كل شيء خلقناه بقدر. كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير كبير مستطر. إن المتقين في جنة ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. مقتدر مقتدر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا كل شيء خلقناه بقدر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا كل شيء خلقناه بقدر. كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا
أشياعكم فهل من مدكر فهل من مدكر وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق في مقعد صدق في مقعد صدق عند مليك في مقعد صدق عند مليك مقتدر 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 باسم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك في مقعد صدق في مقعد صدق في مقعد صدق
في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان علمه البيان. بسم الله الرحمن الرحيم. الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء والسماء رفعها ووضع الميزان صلى الله عليه وسلم وعلى صحبه وسلم وبارك عليه. براءة صلى الله عليه وسلم سيد بقاء الدوام بالله والسماء ألا تطغوا في الميزان
ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان ولا تخسر الميزان. والأرض وضعها للأنام. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسر الميزان ولا تخسر الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسر الميزان. فيها فاكهة فيها فاكهة فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان. يا خبر. صدق الله العظيم. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء ولا تخسر الميزان.
والأرض وضعها للأنام والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر
ربك الأعلى فبأي آلاء ربكما تكذبان.